السلام عليكم الحبيبات ديالي، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد ان شاء الله. راه غدا رمضان يدخل عليكم بالصحيحه والسلامة وباش ما كتمناو. وكاين اللي اليوم عنده رمضان، مبروك رمضان ديالكم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو ان شاء الله، بالدين والتقوى. كما كتشوفوا اخوتي، اليوم راه كندير معكم بطبوط، داك خبيزات صغيورين. راه واحد الخبيزات كيجيو رائعين، تبعوا معايا المقادير. هنا اخوتي راه درت جوج زلايف ديال الفرص الرطب وزلافه ديال الفينو، ودرت واحد جوج معالق كبارين ديال الخميره الخبز، ودرت واحد شوية د الملح على حسب الذوق، وواحد جوج معالق ديال سنيده. وهنايا كنبدا نعجنهم بالماء يكون دافي، ضروري الماء يكون سخون، ضروري كل ما سخون، حيت دابا راكم عارفين الحال بارد، ضروري خصنا تكون نسخنوا الماء. هنايا بديت كنعجن هكا العجينة ديالي. المهم انايا هنايا في هاد البانيو كنخلطها، حتى خلطتها بحال هكا، عاد ندلكها شوية هنايا، ندلكها مزيان كما كتشوفوا. هنا راه كندلكها واحد شوية، نمشي 2 دقائق هكا وانا كندلكها. دلكتها مزيان الصراحه، ومن بعد من دلكتها راه كنولي نردها لهاد البانيو هكا، كندير لها شوية ديال الزيت وكنخليها تخمر. خصكم تخليوها تخمر مزيان تيضاعف الحجم ديالها، وديك الساعة عاد كنبداو نقطعوها ونطلقوها ديك الساعة بالدلاك. هنايا راه كنغطيها بواحد البلاستيكه وكندير عليها واحد المنيديل وكنخليها تخمر لنا. وهنا خوتي راه كانت خمرات لي، راه طلعات تبارك الله. هنا نبدا نقطعها هكا قطع كبارين، وباش نبدا نطلقها بالدلاك كنخليها عاوتاني ترتاح شوية، ضروري باش ما تبقاش تهدك معاكم، خصكم تخليوها ترتاح شوية انت، حيت تعذبكم شوية ملي تجيو تطلقوها. الا ما خليتوهاش ترتاح تعذبكم في الطليق، داكشي علاش خليوها ترتاح واحد 3 دقائق هكا. ومن بعد كتبداو ترشوا الطحين، رشوا الفرصة اخوتي، ما ديروش الفينو، الفينو حيت كيقصح الخبيزات. الفينو الا قرصتو به مي كطيبوا الخبيزات ديالكم كيقصاحوا. من الاحسن ديروا الفورص تقرصوا به باش كيجيوكم رطيطبين. هنا بديت كنطلق انا خوتي، ندير داك المربعين، شفتهم بزاف الناس كيديروا داك المربعين، قلت راه ندير انا النص هكا والنص هكا. الصراحة ما درتش النص، درتي شوية من هاد المربعين والتباقي درتهم مدورين هكا. كتقطعوهم بالموس، هما الصراحة كيجيو زويونين، حتى في المنيظر كيجيو زويونين، عاد ملي كيتعمروا كيجيو زوينين كثر. هكا كتقطعوهم مربعات صغيورين بحال هكا. العجينة ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه. هانتي بحال هكا، وكتحطوهم عاوتاني يخمروا، ضروري ما يوليو يخمروا المرة الثانية. حتى كيخمروا هنا عاد كتبداو طيبوهم. هنا كنستفوهم هكا فوق هاد الطبيله، فرشت لهم هاد المنيديل ورشيته بشوية الدقيق وخليتهم يخمروا مزيان هكا تطلعوا لي، شفتهم طلعوا هكا، طلعت فيهم الخميره. عاد بديت كنطيبهم، حطيت المقله تسخن وبديت كنطيبهم. هنا راه كندير داك المدورين، الصراحة ما لقيتش شي حاجة اللي تجيني قياس اللي باغية انا، لقيت هاد الغريريف هكا هو اللي بقيت كنقطع به. انت قطعتهم دوائر كاملين. بحال هكا. ايوا حتى هما حطيتهم يخمروا وغطيتهم، وتا كنخمروا ضعف الحجم ديالهم. عاد سخنت المقيله وبديت كنطيب. راه الصراحة دغيا كيبدا، دغيا كيطيبوا هما. كتحطوهم، واحد القضية، من تحطوهم يلا هكا لما يبداو يسخنوا شوية قلبوهم. باش كيجيوكم من الداخل خاويين بحال هكا. كما كتشوفوا انا راه باقين بويض، كانوا باقين ما تحمروا، قلبوهم باش كيجيوكم مفشفشين وكيجيو خاويين من الداخل هكا. يلاه كانوا بداو كيسخنوا لي شوية، بديت كنقلب فيهم. وهنا كنبدا كنطيب حتى كنسالي الكمية ديالي كاملة بالطياب. هما الصراحة دغيا راه كيوجدوا دغيا ملي كتبدا طيبهم دغيا كتساليهم. ها انتي تبارك الله راه دغيا كيبداو كيوجدوا. من كيطيبوا كنستفهم هكا فوق هاد المنيديل باش كيبردوا لي. انا نفتح معكم واحد الوحيدة تشوفوها كيفاش كتجي، راه كيجي خاوي من الداخل ومفشفش، كيجي رائع ورطيطه بحال الشحيمه. ها انت اخوتي شوفوا كيفاش كتجي خاوية من الداخل، راه كيجي زوين كيجي رائع. والصراحة كينفعنا بزاف في الشهر د رمضان، كينفعنا الصراحة. كنعمروه بالبارد اولا بالسخون اولا باش ما كان كتعمروه كيجيو لذاذين كيجيو رائعين. هنا خوتي راه كنحلهم باش نديرهم، ضروري تحلوهم هكا قبل ما تخبعوهم في ال congélateur، باش ملي كتجبدوهم هي كتشدوهم وتعمروهم وصافي، بلا ما تقيلوا عاد كتفتحوهم. الا كنتو غتسخنوهم سخنوهم ايوا وكتعمروهم، راه كيجيو خطيرين اخوتي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات اللايكات اللايكات، ومن ال abonner اللي ما مشاركش في القناة يشترك. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وشكرا بزاف. كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. كما كتشوفوا هادو داك المربعين اللي درتهم راه هما الصراحة جاو زوينين وجاو خاويين من الداخل. انا نوريكم هنايا، هانتي كما كتشوفوا راه كيجيو رائعين حتى هما، هانتي حتى في المنيضر كيجيو زوينين مربعين. بحال هكا ديروا النص مدورين والنص مربعين، تنوعوا. تبارك الله راه خرجت لي كمية تبارك الله لا باس بها، راه كثيرة تبارك الله. هنا راه كل بلاستيكه راه درت فيها تبارك الله 25 حبه. ايوا هنا كنعمرهم في البلاستيكات وكنسد عليهم وكنديرهم بال congélateur. ان شاء الله ملي نحتاجهم نجبدهم ان شاء الله يا ربي. وكندير حتى ديك المربعين حتى هما، هذوك الصراحة ما درتش منهم بزاف، يلا درت منهم شي 25 حبه وقيله صافي، هادو اللي درت منهم كثارين شوية. وكنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ما تنساونيش من اللايكات الى عجبكم الفيديو ديالي. والى فيديو قادم ان شاء الله نتلاقاو في رمضان ان شاء الله يا ربي. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والايمان والتقوى، وبسلامه عليكم. الى فيديو قادم نتلاقاو في رمضان ان شاء الله. بسلامه عليكم.